سيدي، اللي بغيتي واللي حبيتي اخاي، طويجن مخير. شنو اخاو الجداد؟ شنو؟ ها؟ الجداد شنو؟ شوف. شنو كتشوفوا؟ قالوا لي واعرة. ها؟ شي حاجة تعجبك اخاي، مرحبا بك. انا وري اخا حاتم، وري وري. مرحبا بك الخاوة. وري اخا حاتم. انا سيدي. شو انا بيني بينك عليا الجوع اخا حاتم. مرحبا بكم. هانا. مرحبا بكم عندي، تبارك الله عليكم كاملين. جبرتوني باقي ما تغديت ونشارك معكم هذا الغدا ان شاء الله. انا سيدي الغدا ديال البزنازه ديال الغدا الناس ديال الحديد حاتم. اخاي. حاتم، واش كاين جداد ولا شني؟ انا خي شوف كلشي بعينك. وشني يا اخا؟ شوف بعينك بلا ما نقول لك، شوف بعينك. انا سيدي مرحبا بكم. شحال عندك اخي اسماعيل؟ صري قال لي يا اخا حاتم. وما عندكش الحديد، كل حديد.